أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. كان الجنود يأتوننا ونحن في الزنازين الانفرادية، كانوا يقولون لي: كيف تستطيعون الصبر في مثل هذا الوضع وهذا التعذيب؟ نحن لو كنا مكانكم لم نستطع الصبر 3 أيام. قلت: لا، احذر من أن تظن أننا أقوياء. نحن لسنا أقوياء، نحن بشر مثلك، لنا مشاعر وأحاسيس، نتألم ونحزن، نبكي أحيانا، نضعف أحيانا أخرى، لكن هناك شيء هو الذي جعلنا أقوياء، وهذا الأمر ليس مختص فينا، هذا متاح للكل. لكنك أنت، أكلم الجندي، لكنك أشحت بوجهك عنه. قال لي: ما هو؟ قلت: أنت قل لي ما هو. فهز رأسه بتأثر وقال: هذا الذي تعلقه في أعلى الزنزانة. وكنت أعلق القرآن. يعني أنا فايز حرصت إني أكون مستمع له في أول لقاء مع هذا الرجل. أبي أشوف هذا الرجل شلون يتكلم، طريقة نظراته، هل هو عدواني كما يقولون عنه الأمريكان، أو إنه جلف مثلا، أو إنه عنيف، لأن هذه كانت بعض الكلمات اللي كان تطلق على فايز. طبعا عندما يدخل الجنود من بداية العنبر تسمع صوت السلاسل فتأتيك شعور توتر، هذا كل الأسرى هكذا، يعني ما الذي سيحدث؟ والسلاسل بحد ذاتها لها قصة مختلفة. السلاسل في غوانتنامو مرت في أطوار سنين، تقريبا 6 سنوات مرت في طور القسوة والعنف. كانت السلاسل حديدية وكانت درجات، يعني هناك سلاسل حديدية لا تشعر، يعني لا يوجد في الداخل شيء يحز جلدك، وهناك سلاسل أخرى أنت تراها نفس الشيء، هذه نفس هذه، لكن هذه وضعوا في داخلها يعني قطع من الحديد من نفس السلسلة، القيود تحز الجلد وتجرحك، سواء كانت قيود اليد أو قيود القدم. جاءوني بهذا النوع اللي يحز في هذا الوقت، وضعوا القيود بقوة وعنف، وضعوا القيود في رجلي كذلك، ووضعوا القيود في خصري وربطوها باليدين، اليدين مربوطة بالخصر ثم الرجلين. فخرجت من الزنزانة وأخذت أمشي مسافة طويلة جدا حتى نصل إلى مع جندي على يميني وجندي على يساري يمسكوني بقسوة، وجندي أمامي وجندي خلفي من ناحية أمنية هكذا يعني. فأخذوني مسافة طويلة إلى غرفة التحقيق. خلال هذه المسافة طبعا تجرحت يدي وتجرحت قدمي وأخذ الدم يسيل. طبعا في البداية كان فريقي يجلس في المكتب هذا المخصص للمقابلة، وكان يدخل فايز، والمشهد هذا أيضا عرض في وسائل الإعلام يعني كثيرا، أن تكون سلاسل موجودة بالإيد وبالرجل، وأعتقد 4 أشخاص يكونون معاه، أو 4 حراس من المعتقل. فكان دائما أول ما يدش علينا يسلم علينا: السلام عليكم. فيقعد، احنا ننتظر لين يشيلون السلاسل ويشيلون الكلبشات منه، نبدأ احنا نسلم عليه، عاد يبدأ النقاش. احرص انه يكون اللقاء بيني وبين بين فايز لقاء اخوي اكثر منه لقاء بين رجل امن وشخص. فانت ما ودك ان تقول شيء يزعله، وهذا الشخص ينظر اي شيء من الكويت، وشافنا يعني. حتى كان الدكتور خالد شجاع كان يبدل اللبس بالباص، كان يلبس دشداشه وغتره وعقاب، فلما يشوف فايز يستانس، شوف شخص لابس غتره وعقاب يذكره بالكويت.
يعني لكي تحارب الإرهاب عليك أن تركز على وضع العدالة. هذا لا يتحقق، بالعكس يعني بمنطقتنا احنا الاتجاه نحو المزيد من القمع تحت مبررات مختلفة يعني، والإرهاب صار موضوع سهل، يعني سهل التعامل أو سهل الحديث حوله، لأنه صار هو له قبول عالمي، والقبول العالمي نتج عن حادثة هي 11 سبتمبر، جريمة لا شك، لكنها تحولت بموجبها إلى إجراءات كبيرة جدا شاملة تأخذها الدول على علاتها يعني، وهذا موضوع يحتاج إلى مراجعة. أنت تحتاج إلى عمل مشترك لأجل تثبيت القيم الإنسانية وقيم العدالة، وبالتالي لا يحدث قضايا مثل ما حصل مؤخرا في أغسطس بالنسبة للروهينجا يعني. عندما كنا في معتقل قندهار كانوا يوزعون علينا نسخ إنجيل، وكان هناك الشابلن، فلما وزعوا الأولد تستمنت والنيو تستمنت أنا فرحت، فأخذت منهم، بدأت أقرأ بشكل أكبر وأكثر تمعنا وتدقيقا من السابق، من قراءاتي السابقة. فكنت أستغل النصوص اللي موجودة في الأولد تستمنت والنيو تستمنت في الحوار والنقاش مع الجنود، فكان لها تأثير عكسي. يعني بعض الجنود بدأ يفكر بالإسلام لما كنا نوريهم التناقضات اللي فيه، لما كنا نوريهم الفرق بين الأحكام القاسية اللي موجودة في الأولد تستمنت مع الإسلام، فكانوا يتأثرون بشكل كبير جدا. فمرة من المرات جاء جندي وكان في البداية حاقد، بدأ يشوفنا نصلي مع بعض جماعة، والسجود، الركوع، القيام، المحبة اللي بيننا، فكان يسألني عن الفرق بين النصرانية والإسلام. فمن ضمن الكلام اللي أنا تكلمت معاه فيه قلت له إن موضوع ادعاء الولد لله سبحانه وتعالى، فقال لي ما الدليل؟ فأنا بدأت أقرأ عليه قول الله سبحانه وتعالى في سورة المائدة: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. أبو عبد الله استغرب، قال لي شلون أنت تكلمه بالقرآن وهو لا يؤمن بالقرآن؟ فأنا قلت له أنا لا أستدل بالقرآن على أنه من عند الله، لكني أتبع القرآن في طريقة النقاش مع غير المسلمين، فالقرآن يعطيني الأدلة العقلية، وهناك جو إنساني نفسي عجيب يضفيه القرآن على الحقائق. هذا الأمر موجود في أحرف القرآن وكلماته والسياق. وفعلا لما كنت أتكلم معاه بطريقة مباشرة غير لما كنت أقول له الآية وأبو عبد الله يترجمها له، كان تأثير الآية عليه رهيب رهيب جدا. لأن هذا الكلام لما إنسان ما يؤمن بالله يسمع هذا الكلام بهذه الروعة، هذه الرهبة، مستحيل أنه يصدر من إنسان مدعي النبوة، لأن في تمجيد عظيم للخالق ولا يوجد فيه تمجيد للإنسان، وهذه الفكرة بحد ذاتها محبوبة للبشر. فتأثر بشكل كبير، فكان كل يوم يأتي يمر علينا في الخيمة وينادي أبو عبد الله ويجي له ويقول له ناد لي هذا الشخص، وكنت أتكلم معه كل يوم ليه ما أصبح من أكثر الجنود تعاطفا مع الأسرى. في فيسبوك مرة راسلتني أخت محجبة، قالت هل أنت كنت في غوانتنامو؟ أنا قلت نعم أنا كنت في غوانتنامو. هي قالت لي أنا كنت في غوانتنامو كذلك. أنا قلت عجيب، ما كانت هناك نساء؟ قال لا أنا كنت حارسة أمريكية. فقالت أنا أول مرة رأيت المسلمين في هذا الحال في غوانتنامو، ورأيت الضعيف يصبح قوي من
من أثر المجتمع المسلمين والسجناء. فهذه أول مرة زرعت الحب للإسلام في قلبي. فأنا لما رجعت إلى أمريكا أسلمت. في السنوات الأخيرة في غوانتنامو سمحت لنا الإدارة الأمريكية بصلاة التراويح جماعة في رمضان. كان مشهد الأخوة وهم يصلون جماعة مشهد أخاذ يؤثر تأثير كبير جدا على الجنود، لدرجة أنهم كانوا ينظرون إلى هذا المشهد برهبة وتعظيم. هذا المشهد مشهد اجتماع الناس ووحدتهم والسجود لإله واحد. لما نشوف المعتقلين يصلون مع بعضهم جماعة، هذا الأمر أثر في الجنود بشكل كبير، وكان هذا الأمر من أكبر أسباب إسلام بعض الجنود والجنديات. في أول 2-3 أسلم عدد ملاحظ من الجنود والجنديات، مما أثار الذعر في قلوب الجنرالات المسؤولين عن غوانتنامو، فقاموا بتغيير الجنرال وجاءوا بالجنرال السفاح المجرم ميلر، اللي طالبت كثير من الدول بمحاكمته محاكمات جرائم حرب. هذا الجنرال ميلر هو نفسه اللي استنسخ تجربة غوانتنامو ووضعها في أبو غريب في العراق. معظم ما يوجد في أبو غريب كان موجود في غوانتنامو واستنسخها هناك، وبدأ يعطي الجنود دورات غسيل مخ وإعادة برمجة قبل لا يحتكون مع الأسرى، وعمل سياسة جديدة وهي سياسة الشفتات المتكررة. 3 أشهر مباشرة يتغير هذا الشفت ويأتي شفت جديد. يعني هذا الجندي أول ما يجيك حاقد بسبب الدورات اللي أخذها والصورة النمطية المزيفة اللي شافها عنك، انك انت مجرم سفاك، تبي تشرب من دمه وانت اللي اعتديت عليه، وهم مسالمين، وهم يعني شعب متحضر ودولة ترفع راية الحرية والديمقراطية والإنسانية في العالم، وانت جاي تبي تهدم تمثال الحرية وتمزق هذه الحضارة الكبيرة بالنسبة في وجهة نظره. فهو عنده صورة نمطية عنك، فياي حاقد. خلال شهر ونص يبدأ يشوف النقيض ويشوف انك انت اخلاق عالية وناس محترمين وناس مثقفين جدا وناس متحابين مع بعضهم ومعاملتهم راقية. الشهر ونص الأولى يكون لا زال متمسك لكن يبدأ يفكر. الشهر ونص الثانيين يبدأ يميل نوعا ما. بعد ذلك مجرد انه يوصل لدرجة انه خلاص بدأ يميل، يغيرونه ويبون شفت جديد. حقيقة لما كانوا ياخذونا إلى التحقيق أو إلى الاتصال مع أهلي كانوا ياخذونا بسيارة مصفحة ومع حراسات. في آخر السنوات أزالوا عنا غطاء العين وسماعات الأذن فقط بالقيود، فانتهزتها فرصة لدعوة الجنود اللي كانوا ياخذوني عن طريق السيارة إلى التحقيق. فكنت أبدأ معاهم بهذه النقطة، مسألة التقليد وتسليم العقل إلى الآخرين ليفكروا بدلاً عنا. معتقداتنا، مذاهبنا، أفكارنا يجب أن تكون قرارنا نحن، وليس قرار أهلنا ولا قرار مجتمعاتنا ولا قرار البيئة اللي احنا تربينا فيها. هذا من كمال الكرامة الإنسانية، وأن الله سبحانه وتعالى أعطانا عقل لنفكر فيه، لا لنؤجره على الآخرين ليفكروا بدلاً عنا. فأنا كنت أقول من الخطأ أن أنا أكون مسلم لأن أهلي مسلمين، ومن الخطأ أنك أنت تكون نصراني أو ملحد لأن أهلك ملحدين أو نصارى. لماذا لا نفكر بحرية أكثر؟ فكانت هذه هي نقطة الانطلاقة بيني وبين الجنود دائما. هناك أمر آخر، وهو بعدما رجعت من غوانتنامو كثير من الحراس الأمريكية اللي كان قابلوني إما في بغرام إما في قندهار أو إما في غوانتنامو، راسلوني شخصيا، قالوا أنا أذكرك
وكنا نبدأ الحوار، نعمل حوار وكذا وكذا. أنا أريد أن أزورك، أريد أن أزورك في بريطانيا. أنا قلت أهلا وسهلا بكم. وفعلا استقبلت كثير منهم في بيتي. وآخر مرة قبل السنتين جاءني واحد في بيتي، وآخر مرة رأيته في غوانتنامو، هو كان حارس، جاني في البيت. فأنا قلت أهلا وسهلا بك في بيتي، بس أحذرك هذه المرة أنا عندي المفتاح. أنا أعتقد أن الإسلام دين يؤمن بالعقل، وعن طريق العقل يصل الإنسان إلى الحقيقة التي يريدها الله سبحانه وتعالى أن نصل إليها. فكنت أتكلم معه بداية، أتكلم مع الجنود بشكل عام على مسألة وجود الله سبحانه وتعالى، ثم ما الدليل على أن الإسلام هو حق؟ لماذا لا تكون النصرانية هي الحق؟ لماذا لا تكون البوذية هي الحق؟ لماذا يكون فقط القرآن هو كلام الله ولا يكون البايبل الأولد تستمنت أو النيو تستمنت هي كلمة الله سبحانه وتعالى؟ فكنا نتكلم عن طريق العقل والاستدلال العقلي للبحث عن الحقيقة. هذا التحرر في البحث عن الحقيقة هي أهم نقطة في أي حوار بين الإنسان والآخرين في المذاهب والعقائد. حقيقة كان هذه الخطوة الأولى كانت مؤثرة جدا جدا وأخاذة بالنسبة للجنود، كانت تستهويهم فعلا. يعني فعلا لماذا أنا ملحد؟ لأن بيئتي ملحدة. لماذا أنا نصراني؟ لأن أهلي مسلمين نصارى. ولماذا أنا مسلم؟ لأن أهلي مسلمين. إذا إحنا نستقبل عقائدنا بهذه الطريقة لا شك أن استقبالنا لهذه العقيدة سيكون سيء. بعض الجنود حقيقة لا زلت أتذكر هذا الموقف بيني وبين أحد الجنود، يعني كان بيني وبينه علاقة جميلة حقيقة، وكان تعامله جدا طيب معنا. بعد الحوار تغير، يعني في البداية كان سيء، ثم أصبح في آخر الأيام متعاطف بشكل كبير جدا بعد ما رأى وسمع ما لم يخطر يعني على باله. فبعضهم أتذكر يعني في آخر الأيام أدخل أصابعه بين الشبك رمز للمصافحة، فأنا صافحته طبعا عن طريق الشبك، ما يستطيع أنه يدخل يده. فقال لي 552 اللي هو رقمي في المعتقل، قال لي 552 أنا سأرحل من هذه الجزيرة، لكني لن أنساك ولن أنسى إخوانك الذين معك. أنا تأثرت كثيرا في الفترة اللي أنا بقيتها في غوانتنامو، وأعدك أني عندما أخرج سأقرأ بشكل أوسع عن الإسلام الذي أثار فضولي بشكل كبير في غوانتنامو. كنت أود أني أجلس معه أكثر لكني ما أستطيع ولا هو يستطيع. كانوا يقولون عنه أنه هو شخص ذكي جدا، يقرأ كثير، يعني شخص ذكي، وهذا ما يعيب الشخص، يعني بالعكس أنا أعتقد هذا يعني مدح بهذا الرجل. هل هو شخص يشكل خطر؟ هني هذا كان يعني جوهر السؤال. برأيي الشخصي لا أبدا، وتم يعني تأكيد على هذا الأمر أكثر من مرة للجانب الأمريكي. كل الجنود اللي أسلموا في غوانتنامو والجنديات لم يكن هذا وليد موقف وحيد، لكن تأثير تراكمي، عدة مواقف وعدة كلمات وعدة مشاهد هم شاهدوها وأحداث جعلتهم يميلون أكثر إلى الإسلام، ثم يتحررون من هذا التعصب اللي كان يمنعهم من اختيار الدين الذي يعتمد على الدليل العقلي. أذكر يعني جاء جندي إلى أحد الأخوة أحد الأسرى وبدأ يتكلم معاه، كان بينه وبينه حوار من قبل، وأبدأ إعجابه بالإسلام. فمرة من المرات جاء وعيونه حمراء وقال له أنا بأخبرك بخبرين، الخبر الأول بالنسبة لي حزين، الخبر الثاني سعيد. قال شنو الخبرين؟ قال الخبر الأول هذا آخر يوم راح أكون موجود فيه في غوانتنامو،
وممكن ما راح أشوفك في حياتي هذه كلها بعد اليوم، راح ينقلوني إلى مكان آخر بعيد. فهذه آخر لحظاتي وأنا جيت أسلم عليك وأودعك قبل لا أغادر الجزيرة. قالوا الخبر السعيد، قال الخبر السعيد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات. قد أتاك روعة الجمال، هيبة الجلال، أن يراك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك نظرة النعيم، منحة